وكان ثواني. طلع. توخرنا على ابو كلاب. Zone A lost. Your enemy has a power play. I've seen enough. I'm calling this one. Your enemy has defeated you. تعال. You eat monsters for breakfast. You Huh? can win a battle for territory. Again. لا، شلون بس مسدسات؟ اكو مثلا SMG ات، اكو اسلحة خرط، اكو مسدسات، اكو hand shotgun. خل اراويك، اصبر ثواني بس، خل ابحث وافهمك. ها شنو suspension دول دول؟ كسلامكم. باع بوطي. عندك هاي ال hand cannon، ال hand cannon اللي هو المسدس، زين؟ هذا شلون؟ هذا عندك hand cannon. تمام. زين، وعندك لي أسلحة اسمها fusion rifle، تشحن وتضرب. زين، شلون هيك fusion؟ يشحن ويضرب؟ ايه هو مال خايسين، مال شكو واحد زبالة يستخدم. واكو ال sniper، شلون هذا؟ هذا مالتي قادرو، احسن شي باللعبة. ما تقدر تحط له اي لون يعجبك، بعد الالوان ايش قد؟ هاي كلها سكنات. ايه. واكو shotgun. ها شلون انا خليت لك اياه؟ هاي ذني انواع. واكو ال bow، واكو ال sidearm، واكو ال machine gun. ذني عوفهم ما عليك بيه، ذني الاساسيات. هو مال مخانيث، يغث كلش يغث. عندك هذا ال season مطي buff، شكو سلاح بيشحن مطي buff. عندك هذا اللي يحكي، اللي يعلق باللعب كلش يونس. ليش؟ طيب وين طالع لك انا؟ وين بالضبط هسه؟ حيل. ترى شوية التحكم بي صعب. ما مات الكحبة. ما بي aim assist اللعبة، ابد ما بي aim assist. عبوطي هذا اسمه الواحد اسمه God، تخيل. ترى يعني free for all مال ال COD داخل. شوف شوفوا هالكدلة شالني. يابا شوف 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 هذا شلون قتلني بالسلاح هذا الغثيث زبالة. يا رب اختم. Nice. هو كلش غثيث سلاح يعني مال توكسيكيل النعال. اخ شوف عندك هسه هذا الاول، هذا قطعه cheating. شلون mouse keyboard؟ اخ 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 اخ. يا رب خواتكم. موت. شنو عبوط نسيت اقول لك، المليات السكاكين اكو، احنا عندنا بال Warlock مالتي باليد يضرب، ما يضرب سكين. ايه. Don't let your enemy take this without a fight. اكو غير نوعية، مش يعني هي ثلاث شخصيات اكو، Hunter، Warlock، Titan. لا، ال Titan يضرب بوكس، ال Warlock بايده، ال Hunter بالسكينة. ال Hunter هو اكثر شي واقعي. 5 minutes. يمه يمه. هذا بعد لك ويفوز. لا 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 لا. فاز. ها؟ Third place. An excellent match. No backup, allies. Sometimes there's nothing you can do. Fight on just the same. عبوطي اراويك اللي شو اسمه؟ احول لك Rainbow لو اراويك ضد الوحوش. بس aim ي بطيزي ترى. يا حيفصل.